بعض المرات الله يرحم الوالدين عندكم وليدات جبدوا معاهم الهضره، كونوا نتوما هو هذاك الشخص اللي ملي كتضيق بولدك كيجي عندك انت، ما تكونش انت هو ذاك الشخص ملي كتضيق بولدك كيهرب منك لواحد اخر. حيت الا ولادنا عاود كسبناهم وجاو عندنا، ملي تضيق بهم يجيو عندنا غنعرفوا واش تحت ريوسهم، غنعرفوا وليداتنا شنو اللي كيبرزطهم، غنعرفوا الواقع اللي عندهم برا كي داير، غنعرفوا انواع الشهوات التي تتخطفهم وانواع الشبهات التي تنهال عليهم، وغنقدروا نلقاو لهم باذن الله عز وجل تخريجا. الا حنا ما نعرفوش نعرفوا نمشيو عند الناس اللي كيعرفوا، لكن ما يكونوش حنا هما اللي كيهربوا منا ولادنا باش يمشيو عند وحدين اخرين. كون انت هو، انا ما كنقولش انك تبقى مغطي على ولدك تتخنقوا، حيت كاين واحد النوع اللي كيبغي يتصاحب مع ولده كيتصاحب معاه اكثر من القياس. ولدك بغاك تكون صاحبه ولكن شويه، حيت الا بغيتي تكون مصاحب معاه النهار وما طال، هو بغى صحاب اللي قدو، بغى صحاب اللي يجبد معاهم الهضره، بغى صحاب اللي يشد معاهم القر والكوتو كوتو الى اخره، وينقروا شي شويه ويجبدوا الهضره ويجبدوا كره، وفي نفس الوقت يجبدوا شويه ديال الدين ويجبدوا الصلاه ويغلطوا في شي لعيبات ويعاودوا يرجعوا. انت واخا تصاحب مع ولدك غيبقى دائما داك الحاجز ديال الاحترام تيفرض شي حوايج ما يقدرش يقولهم لك الدري، تصاحب معاه غير شي شويه. وملي يجي الدري يبوح لك بشي حوايج، مثلا يجي عندك ولدك يقول لك، يقول لك حقا كيدير فلان الى اخره، راه بان لي قبيله غادي تيعكز، كتقول راه تلوات لي رجلو قبيله، راه كنا دخلنا معطلين والباب لقيناه مسدود حنا نقزو من الحيط. ما تنوضش انت تشد ولدك تبدا تنفخ فيه، علاش نقزتو الحيط؟ هو بعدا راه نقز الحيط، راه كنتي كتشحق راه ما كنتيش كتدخل حتى للمدرسه. نقول لهم ما ندوز في مشاكل، تفهمنا؟ يقول لي كان باندي كتنقزوا الحيط، نقول راه نقزنا الحيط، نقول لها بيني وبينك عندك تكون ممكن تسمع فينا انت، لا حنا راه كنا تقبيل الحيط وديري لي واحد اللعيبه ديال الربيع والعساس ما كانش كيجيبوه، قلت له حتى كسميتو اخري، وراه ذاك النهار لقينا واحد الدري كان معنا ويشير على واحد الاستاذ، انت بديتي كتسنبل فيها وبدا كيقر. طبعا ملي بدا يقر ما تنوضش بتطرش فيه، حيت غتكون الوقيده حرقتيها مره واحده، لا خاص تكون عندك بريكه تبقى ديما تشعل، قول لي كذا الى اخره، نقول لهم المهم غير الله يرضي عليك اولدي رد بالك تكون شي حاجه ماشي هي هذيك وشي حاجه خايبه، وحنا كما كان الحال كاين القوالب وداك الشيء، ولكن كون ديما نقي، كون ديما نقي، ما خلي دقتك بلا غبره، وقشب معاه شي شويه في العشيه ملي تكون جالس كي قلت لك كلاو الوليدات مشاو نعسوا وجالس ديك الجليسه ديال النشاط انت والمراه كديروا داك التقرير اليومي اش طرا واش جرى الى اخره، نقول لها الحاجه الباندي راه ولا شي باني راه بدا كيدير شنو ظهر لك في هذه القضيه، كيفاش ممكن نعالجوا هذه المساله هذه ديال التاخير على الوقت ديال المدرسه ونحاولوا نلقاو لها توليفه. ها هو ولدنا كسبنا الثقه ديالو، ولكن في نفس الوقت كنحاولوا نعالجوا، ما غنبصروش ولادنا كي كنقولوا حنا العروبيين قعروم تيوليو كل شويه جايبين لنا الترابي، وما غاديش نقجوهم عاوتاني تيهربوا لينا من يدينا. نحاولوا يكون عندنا حل وسط، مقام التربيه تربيه، ومقام اللعب لعب، ومقام المصاحبه مصاحبه. اذا الضغوطات الاجتماعيه والنفسيه كتخلي الدراري يهربوا. الدري صاحبي جا عندي واحد المره صلينا الفجر، ما تنسى لي حالته، صلينا الفجر عاد جا عندي تكى عليا ورا صلاه الفجر، يلاه بغى يدوي معايا، بدا كيتنخصص بالبكايه، كودينا مال، قال لي راه البارح جاي مع الدوره لقيت الدري ولدي عنده كانت عندك ساعه شي 16 عام، قال لي مع الدوره جا قال لي لقيت ولدي جالس تيكني، كي غندير كذا، قلت ليه قبل ما دير حاجه قلت ليه فلان اش درتي؟ قال لي ضربته، قلت ليه مشكل تسببتي فيه بغيتي تداويه، داويتيه مشكل كبر منه، قلت ليه ضربتيه غالبا ضربتيه بالزنقه قدام الدراري، قال لي قلت له ودرتي كاع يا صاحبي. اول حاجه ديرها شفتيه انت مثلا من البعد غندوز وغندير راسي ما شفتوش تا يفوت ديك الجوقه اللي هو معاه ونفرزوا على تيساع، ديك الساعه نعرف كيفاش غادي ندوي معاه. قلت ليه دابا غادي تشد الدري غادي تجيب انت وياه واحد الدويره، غتمشيو تجيبوا دورات، قلت ليه غتخرج انت وياه، تخرجوا ما تجبدش مع الموضوع، غتجيب معاه دوره تخرجوا دوروا تكشفوا ديروا شي لعيبه، وسير انت وياه لشي قهوه خاويه وعصر انت وولدك راجل، وقول ليه علاش وليتي تكفي، يعني فين هو المشكل، شنو هو اللي ناقصك باش مشيتي لهذيك المشكله اللي هي المشاكل ديالها الصحيه الماديه البدنيه الخنز الى اخره. وديك الساعه تصنت ليه وخليه يقول لك شنو كاين، وانطلاقا من داك الشيء اللي غيعاود لك نشوفوا كنلقاو لها تخريج. جا عندي السيد في العشيه قال لي راه مشيت معاه والحمد لله كذا، قال لي راه نتوما ضاغطين عليا في الدار. قال لي كيفاش ضاغطين عليك في الدار وانا كنخرج نضرب تماره ونجيب لك؟ قلت له واش كيقول كنت مربي عجل في الدار غنفهمك، كتخرج تضرب تماره وتجيب ليه، انت راك والد بنادم اصاحبي،
راه ما باغيش غير تمشي تجيب الفلوس وتجيب ليه، ولا تجيب الحوايج وتجيب ليه. راه بغاك تجلس معاه وتدوي معاه وتناقش معاه وتصبر عليه شي شويه. راه ولاد هادو، راه مشروع ديال الحياه. اذا الضغوط الاجتماعيه والنفسيه تتخلي الشباب اما غادي يمشي بحال هكا للشهوات كي قلنا، هو مشى مسكين للكارو الى اخره، اما غيمشي للشبهات وغادي يمشي للالحاد ولا يمشي للتطرف ولا يمشي لكذا ولا يمشي لكذا. الايامات اللي كانت جات هذيك الموجه ديال الدراري كل شويه بنادم عاد تيقول لك راه جات اخبارو راه في سوريا، راه في العراق، راه مشى لحق لداعش، راه دار راه دار راه دار. منين جا داك الشيء؟ على مال الدروس ما عندناش دروس، ما عندناش كذا. ولكن قنوات الانفتاح، قنوات التواصل بين الدراري وبين والديهم هي اللي تقدر تخلي انهم لا كاين شي فكر عوج ممكن نصلحوه، ممكن نصوبوه، ممكن نكدوه.